سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. 3 أسرار حتى تتمكن من رسم سحابة رائعة ويكون دمج الألوان بشكل ناعم وسلس. 3 أسرار هنتعرف عليهم إن شاء الله، ولكن خلوني أقول لكم الأول اللي أنا برسمه الآن الأماكن اللي هتكون باينة في السماء، يعني دي مش السحب، ولكن دي الأماكن اللي هتكون باينة في السماء، والباقي سيكون سحب. وتلاحظ إن السماء عملنا تدريج لوني، كلما ذهبنا لليسار كلما كان اللون أفتح، وفي اليسار جدا ادينا اللون الموف وهيكون فيه لون برتقالي، وبعد كده الأصفر، لأن احنا يعني ذاهبين ناحية الإضاءة. أما الآن بنرسم السحابة. الثلاث أسرار اللي احنا يعني عايزين نعرفهم. أول سر، لازم تكون محدد مكان السحابة بقلم رصاص خفيف كده. كتلة السحابة والأوت لاين أو الخطوط الخارجية للسحابة اللي معاك تكون محددها، علشان تكون عارف أنت تحط الألوان فين بسرعة، وما تدورش وما تضيعش وقت، علشان الألوان اللي احنا شغالين بيها ألوان أكريليك بتجف بسرعة جدا، فاحنا عارفين أماكن السحب وطبعا الأماكن اللي فيها إضاءة محددينهم وعارفين. خد بالك من التدريج اللوني. التدريج اللوني ده بيكون بالإيه؟ بالنظر. اتعلم معايا كيفية وضع الألوان وكيفية تدريج الألوان، ولكن لن تتمكن من تدريج الألوان بهذا الشكل وهذه الانسيابية وهذه النعومة إلا إذا كنت محضر الدرجات دي في علب معاك قبل ما تبدأ الرسم. بتكون محضر درجات ألوان السحاب، محضر اللون الكشميري، محضر اللون الرصاصي الموف، محضر اللون السماوي. كل الألوان دي متحضرة ومتدربة بكمية في علب أمامك أو في كوبايات، بتاخد من الألوان وتضع على طول. ما يعني مش بتغيب، لأنك لو استنيت لما تدرب الألوان هتغيب، وثانيا هتطلع درجات مختلفة. ولكن لما تكون الألوان جاهزة معاك بتكون الدرجات واحدة، وبتبدأ تاخد منها وتضع على طول في الأماكن اللي أنت حددتها، وبتدمج الألوان أولا بأول. إذا السر الأول من أسرار نجاح السحابة وإنك ترسمها بشكل جيد، أولا بتحددها بشكل مبدئي بقلم رصاص كما قلنا. رقم 2، تكون محضر ألوان السحابة ودرجاتها في علب أمامك أو في كوبايات، بتاخد وتضع كما ترى وتشاهد الآن وكما أفعل الآن. بقي السر الثالث والأخير، إن إحنا بندمج الألوان أولا بأول. أنت بتحط اللون وبعد كده اللون التاني وبتدمج على طول. كل جزئية بعملها بدمجها على طول، والألوان لسه ما زالت لم تجف، فالدمج بيكون ناعم جدا. دول 3 أسرار مهمين جدا، خدهم في اعتبارك. ولو جربت يعني رسم السحابة بهذا الأسلوب، يعني هتلاقي وضع تاني خالص في إنشاء السحاب معك. نكرر ال3 أسرار تاني. رقم 1، بنحدد مساحة السحب وقطع السحب. رقم 2، بتكون ألواننا جاهزة معانا، بناخد وندي على طول. ورقم 3، بندمج السحاب أولا بأول قبل أن تجف الألوان حتى نحصل على دمج ناعم. وطبعا كلما ذهبنا ناحية الإضاءة، أماكن الإضاءة احنا يعني المفروض تكون عارفها وشايفها، وخصوصا لما تكون بترسم من منظر أمامك سحابة حقيقية صورتها وبتبدأ ترسم منها، فشايف مكان الإضاءة وبتبدأ تزود الإضاءة في الأماكن اللي انت شايفها. بدأنا نزود الإضاءة في بعض الأماكن في السحابة.
تابع معايا ولاحظ كيفية الرسم، إنما تكون يعني إيه التعليم من خلال المشاهدة. وأثناء دمج الألوان ساعات درجة من اللي أنت حطيتها بتجف، فالدمج بيكون خشن. فطبعا احنا محضرين ألواننا كما قلنا، محضرين ألواننا بكميات أمامنا. بجيب الدرجة تاني وبجدد اللون مرة أخرى، وببدأ أدمج الجزئية اللي عايز أدمجها. وده يعني وهنا تكمن أهمية إنك تكون محضر الألوان. حتى جزء من السحابة لو جف مفيش مشاكل، بتجيب اللون هو تاني اللي انت ما اللي أمامك وانت محضره، وبتجدد اللون وتبدأ تدمج في الألوان اللي انت عايزها. شاهد معايا ولاحظ حتى الإضاءة فيها تدريج. يعني لو لاحظت الإضاءة، اللون الكشميري اللي وضعناه في تدريج بالأصفر والأبيض في الأطراف، في تدريج ودمج الألوان وهي طرية مع بعضها وهي لم تجف مع بعضها، بيديك التدريج والألوان والغنى اللوني اللي احنا شايفينه الآن أمامنا. طبعا في الجزئية دي هتكون قرص الشمس، الجزئية اللي احنا شغالين فيها دي قرص الشمس في هذه الجزئية، يعني متوهج جدا، وطبعا مأثر على السحاب من حوله. هنزود الإضاءة شيئا فشيئا كما سنشاهد مع بعض، حتى يعني تبدو وكأنها يعني شمس ساطعة ومضيئة جدا بشكل واقعي. بفكركم الألوان اللي احنا شغالين بيها ألوان أكريليك، وبندمج الألوان. بالنسبة للألوان الأكريليك بندمج أول بأول الألوان قبل أن تجف، لأن مهم جدا في ألوان الأكريليك إن هي تندمج وهي ما زالت طرية أو لم تجف. ده بيديك الدمج الرائع المقبول. لو تلاحظ معايا السحابة كم درجة من الألوان اللي حضرناها. اللون الكشميري اللي واخد للون الوردي، واللون البرتقالي، واللون الأصفر الفاتح، واللون الموف الداكن الرصاصي ده، واللون السماوي. أكثر من درجة، يعني اللون حوالي كم درجة؟ عد معايا. اللون الوردي الكشميري، واللون البرتقالي، واللون الأصفر الفاتح، والموف الداكن، والسماوي، حوالي من 5 درجات أو 6 درجات مع الأبيض متحضرين أمامك، وبتدي بيهم هذه الدرجات. وانت بتدي الإضاءة ما ينفعش ندي الإضاءة الساطعة العالية خالص مرة واحدة. لازم تكون إيه مدرجة، واحدة واحدة. بنزود الإضاءة ونزود الأبيض مرحلة مرحلة. بتدي الأول بالألوان البرتقالية ونبدأ نزود الإضاءة بالأصفر والأبيض شيئا فشيئا. وبنبدأ من بؤرة الضوء ومصدر الضوء اللي هو قرص الشمس، بيكون الانطلاق منها هو أعلى إضاءة على الإطلاق. وده مش هيجي إلا إذا كان في تدريج كما قلنا. تبدأ الأول بإضاءة خافتة، وبتزود الإضاءة واحدة واحدة في أطراف السحب وفي بدايات الأشعة بهذا الشكل. وفي السحب القريبة
من مصدر الضوء نبدأ نبروزها بلون فاتح جدا، أبيض مضيء جدا، أو أبيض فيه اللون الأصفر، يعتبر أبيض. بنبروز كتل السحب القريبة من الشمس بهذا الشكل. وأثناء وضع الإضاءة في الأطراف ممكن بعض الضربات، بعض كتل السحاب اللي واخدة الإضاءة هكذا، لتظهر مجسم السحب ولو كانت في الأجزاء الصغيرة هذه. وفي السحب البعيدة عن مصدر الشمس بتكون الإضاءة فيها إضاءة باردة بالألوان الباردة بعيدة عن الحرارة. الألوان الباردة اللي هي السماوي والرصاصي، إلا في بعض الأجزاء المواجهة للضوء زي ما شفنا في السحب اللي على اليمين دي، بتاخد الإضاءة الوردية الرائعة اللي شفناها مع بعض. انتهت السحابة وهي كانت بطل المنظر النهاردة، ولو كان يعني بقية المنظر برضو يعني رائعة، يعني عناصر المنظر الباقية رائعة ما شاء الله. نتابع أيضا كيفية إنشائها. بدأنا نرسم الجبال البعيدة وكتل الجبال البعيدة والألسنة الممتدة في المياه بشكل دقيق لأنها بعيدة طبعا. وكعادتنا نقول الأشياء البعيدة بتكون بألوان باهتة، وكلما اقتربنا كانت الألوان قوية وظاهرة بشكل أكبر. القريب دايما بيكون ألوانه أوضح. الجبل الأقرب أخذ اللون الأقوى على الإطلاق، هكذا تابع ولاحظ. والآن نملأ مساحة المياه، وهيكون فيها تدريج لوني أيضا زي السماء بالظبط. ناحية اليمين هتكون ألوان باردة، الألوان السماوي والرصاصي، وفي ناحية الشمال تحت إضاءة الشمس هتكون ألوان فيها الحرارة بالبرتقالي والكشميري والأصفر، وهتندمج الألوان مع بعضها بشكل رائع. ولكن في القريب هنا يعني هضبة وجزيرة صغيرة، قطع أرضية وصخور هتترسم بشكل جميل وبسيط، عليها قليل من النباتات. تابعوا معي ولاحظوا. هذه القطعة الأرضية مفتوحة من النص، والشمس صنعت إضاءة بشكل رائع من خلال هذه الفتحة. ده هنشوفه مع بعض. وشاهد الآن كيفية دمج الألوان ووضع الإضاءة. وضعنا من اليمين والشمال اللون البرتقالي ودمجناه، والآن في الوسط بندي اللون الوردي الفاتح. وفي الوسط خالص في المكان اللي هو يعني مواجه للشمس أخذ أعلى إضاءة على الإطلاق، وبدأت الإضاءة تنتشر ناحية الظل والألوان الباردة بتدريج لوني رائع زي ما احنا شايفين. طبعا بنملى الأماكن اللي تركناها بالفرشة الكبيرة، معرفناش نجيب الحتة الصغيرة دي، جبناها بالفرشة الصغيرة وزودنا فيها الإضاءة شوية، كأن الإضاءة تخللت في هذه الأجزاء من بين الجبال
بهذا الشكل الرائع. وبعض ألسنة الإضاءة في المياه من بعيد هكذا تبدو في الحقيقة. وبضربات بعرض الفرشة، ضربات عرضية بلون أفتح قليلا من اللون الأساسي اللي وضعناه، بنعطي تأثيرات اهتزازات المياه والأمواج البعيدة بهذه الضربات العرضية. وكل ما اقتربنا كل ما كانت يعني ضربات ظاهرة أكتر وأوضح أكتر، وبتكون حجمها أكبر من الضربات البعيدة طبعا. وفي القريب هنا نضع ظل الصخور في المياه بلون قوي جدا ظاهر، بعد أن يعني حددنا جسور الظل، خط التقاء الصخور أو القطعة الأرضية بالمياه، وبعد كده بندي الظلال بهذا الشكل، وتركنا الإضاءة في المنطقة المفتوحة. هتكون هنا الإضاءة بالألوان الحارة اللي فيها الحرارة. لاحظ معايا. وأما مجسم الصخرة الكبيرة اللي معانا دي باللون الداكن اللي احنا شايفينه. بدأنا باللون الكشميري واللون الوردي، نعطي مساحة الإضاءة هنا من الفتحة. طبعا الإضاءة برتقالي في الوسط، وكلما ذهبنا يمينا وشمالا تقل الحرارة شوية للكشميري. وهنبدأ بضربات عرضية كده ندي تأثيرات اهتزاز المياه. هناك فاصل واضح بين مكان الظل، ظل الصخرة، والإضاءة النافذة من الفتحة اللي موجودة معنا. وهنا نكمل بقية الصخرة هكذا. يعني أخرنا الإكمال حتى نضع الإضاءة بشكل مريح دون أن تندمج الألوان ويحصل تعكير في الإضاءة. لو وضعنا الإضاءة أولا وبعد كده كملنا الصخرة. هنا بعض الصخور المتباينة هندي لها أضواء، هنرجع لها تاني. ملينا المساحة الخضراء العليا دي، وهندي فيها بعض الأماكن اللي هي إيه ما فيهاش خضرة، وهنزود الإضاءة في بعض الأماكن. بالنسبة للأماكن الخضرة دي تابع معايا ولاحظ. جسور ظل فاصلة بين الأشياء وبعضها، بين الجبل والمياه. لازم جسور الظل، وبننطلق من خلال جسر الظل ونوزع الظلال المناسبة لكل قطعة بهذا الشكل. تفاصيل، ولكنها يعني تفاصيل ظاهرة بشكل ضعيف في الأماكن البعيدة. بعض الأماكن ما فيهاش نباتات زي ما احنا شايفين، الأرض أو أرض الصخرة باينة، فبندي جسور ظل فاصلة بين النباتات والأرضية بهذا الشكل، فبيحدث هذا التباين وهذا التجسيم الرائع. يعني بهذه اللمسات
نكون قد وصلنا لنهاية رحلتنا. يا رب نكون استفدنا اليوم واستمتعنا. وفي الختام دعواتي لكم جميعا بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، وبفكركم بالإعجاب دعما لنا كي نستمر وينتشر الخير على أيديكم. شكرا جزيلا لكم، بارك الله فيكم جميعا، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.